أزول في اللوني مدوكال عادي أكون ناويتي كلتاس يتسنت نفوسين يضنين يسوال غيف ويور تافوت أرسوال نتغيف لونيفير د الكون ماني لاكويكا كشيغان نفوسين شيغان لي تريبيو شيغان تقبيلين مازال تامن ماني لاكويكا ويا تنافس تام زواروت نهض لاميك تام زواروت تديك سنسي والغيف لا تريبيون بانطون نايلان الكونغو دا تمن لا تريبيو تخني نيسيان الاله يسمنس بومبا تخميدا سيجران ديك سيا تيكال سيا ختو زبارق المعدانس ما يدي السير يدويا يرار ما يدا غدي يرورا تافويت ما يدي جرانا ينادي يرورا تافويت شيغان ومن وشكان فلان وشال فدا الديبين وشال سوشكوتي زويري لتامن لا تريبيو تخنويس ورتنيكي غاسمنا فلان وشال الاله بومباي سولديك سو زبار واخا ديرورا تافويتي سول شاي المعدانس داسي سكارا زبار ما يدي السير يدو يرار تيسناتيكال افدا غدي يرار ايور دي مودار الحيوانات ديتران الكون تغناو كنتيني ناغي دور نقدر نتعيش تنافس تيسنا تديك سندو سليت سنت لي تريبيوتي قديمين الشينوا مدني قديم من الشينوا دا تامن سيان الاله يسمن سبانغو ما يدا سيراني بانغو تخ ايجن كتيلايتنس قبل الديلال ايجن ديك 18000 نسكواس ايجن الاله بانغو 18000 نسكواس كتيلايتنس عدد ديلال عدد دفاق اين دفاق ميديا ارزات كتيلايتنس على جوج ارزات يلي قشور نيزدار قشور نوافلا قشور نوافلا نغميتيان ايجنا لوين دا كنتيني دميديان قشور نيزدار شالتا نغيفن لا نغاد الكره الارضيه ريت تحوز الاله بانغو قشور ما فلاوين نغدوا دغنانتيني دغيجينا ارتي تحيسا فلا افاد ريبضول وشال اللي يوحل يموت يعايد يزلع ياكو نتا طلبارتي لونيفير تخنا لانتيني اين يزلع لي بارتينس عايد نتا كيانت يطلب لي بارتي نين نانتيني لونيفير دا الناس عايد نتيو تيا تفويتيو تيا يور الصوت نسي عايدي الصوت نتيني ودانا ميدانتيس اللي انفوس نسي عايدي ازغو يجين همو زغو تيدين ستعايد تيانزار ازر نسي عايدي جيتران دنكني ماني دين كان كوني ماني كان متنسى لنا وشالا كاتند تخوش الناس يعيشن تخوش تديقور دان عيشنا سفلان وزار إله بانغو ما يديان نيتني عيدا غدي يورون دا تامن لا تريبيو تخبي أنه مدن نتخوش تديقور دان عيدا كونيا دا تامن لا تريبيو تخبي أنه الإنسان فلان وشال نغدام دان ما يديا إيا تاروا نتخوش تديقور دان عيشنا فلان وزار إله بانغو يطلع فيرسيون متى ضغط لا غور لي غريك غور الاله اطلس اين دي يهزا يجنا اتيسو فخيف وشال لانه نيتني تمن بانه يكتني ملصقي يند وشال اللي يدي دار الى اطلس ارتي تهزا تيسو فخيف وشال وخدها تتصور نيلان هنيت هاد الكره الارضيه يدهزا بالعضلات ناوينات الاله اطلس غور لي غريك دوك لاميتي سكراتيات لا فيرسيون يابنيني زديجن يا كان يا تولفتي زديجني لونيفير ميتيجان اندوس الاله فيشنو مي دختيني تنافستا بانه قبل هذاك يبدو يا قبل دي الى لونيفير سليكزيستونس قبل هذاك يلي هو يضننتيني غي ميدي لان يكتني انا بندهداه خطرني فغري وميديا يتلي يسكروا عليه متدورين يعني بندهداه نيت هاكي يقيمنا اجنسون وضحاح يتلي يديه زي فنسي قيمه ريسوكور سوينا ايام تسويت ايام متدورين داغن تسويت ديال الكون ولا يني بندادا ماشي زعما شان الحاج طنزانت ميديا الاله فين شو يجنمس نوينا متدورين نيفيغ يجنمس سنسنت ميديا يجني وهلي ازمنه غابره شي كان نسكواسن اللي قازديت نشريات تسكلو كتيماتنس
نكراس تشكلو تكتيماتنس ما يتقا تشكلو تناغتان في تيام تال الوردات يهنديكس براهما نغدا خدام الاله فين شو لان يسهم مين الكون لونيفير وساق من اللي كان يسهم مين ان اريسهم مشى اللي يدي يسنكر الاله فين شو ما يدي يسكر الاله فين شو يدغدا يدي يفاق الناس وخدام نصبراهما الناس خلقنتن عاد يدي خلقنتن افلان وشال عاد الان نبدو عاد تبدو القصه الانسان. التنفس تيس 4 تيس 5 تينا داوكي كان دراس قلنا تيولنت غيف ما خليك داور اختيلين ايد زلزالة في اللان وشال غنبدو تيس 4 غدا تسوال غيف هيبرو بيبل ودايني قديما مازدا التمن الهيبروية قديما دا التمن نويسي هلك الاله نسنيا نسنات قبيلين صودوم غومورا تقبيلينا يالك نتا ربي غاسيان بنادم ديكس اسمنس لوط دا ما اللي يرتيه ليك لانه ري بنادم خانه من اثنين مدنا كنت قبيلينا كلشي تنمتني خانه ديال او ديال ديك سني حلان غاس لوط ديال تنمتني لا فاميينز الشخص الضغن لوط ما يعيش اكزاكتمون قبيله من صودوم ما يديال الاله يزن ديال الملاك زار سفد داسي علم ادي فغن تاد لا فاميينز نتاد الفاميلانس اتفغن دالينس العواريه تفغن اما سنت قبيلتنا سو شوير ربي هذا سنت يازميان العذاب اتنقيه لك الملك الدغيشاس اللي زور در اي لوط نتاد لا فاميينز اتفغن اددونا دالينس العواري ولا ينادو ذي سيو ديال ديك سنت قبيلت ما يديك سي جران سو شو غير غادي نهات فغن قلنا دي الطار وفواسا فلان وشال دي الطار يتسند قدام التنين حجاره من سجل ما تاويدا يتسني سليوني كاتن الجمنان مفغنديكس ام القرطاس ليك اساف اين فغن ارتدون يبدو افار دي الطار سافلان وشال فديه الكربي تقبيلنا تنطوط نلوط صدور من صدارت يدغدايني صدور صدارت يعني هاتور تطاع الاوامر دا الناس يتوشان يسن قلب تربيرار تتيان تيمتال لو ستاتيون تيسنت يتسن لي زاركيولوجيست وفان خيرايا نويسي كان زلزال يزلعقيا المنطقه نا شيان دا شي تينين ويد تقبيلت نكومورا تسودهم اي ديك سيزدغن اي ناغز دي سافغن لامي تدغ دينا ايدا دي تكالامي تدغ وما تزلزالي ديك سي كان اللي تاكوي زلعيان زلزالان الشنمي دا تخيدا دي تكالامي تدغ اللي قدا تامن شيان نمتن نويز دي يوزن ربيشا اللي ياكوي زلع تمدين هنا وما تزلزالي تيكانيان زلزالة خطر اي اللي ياكو يزلع اينا نسنا التمدينين يزلع كل منطقه الناس يتمن شيئا ويد غومورات صودوم يديك سنيس لاميتيس 5 اندوس الجابون مازال تمن ايت الجابون ويس اختي لي كالزلزال ايت الجابوني قديم دا تمني قديم من الجابون ويس لا وشال الكون كله تيلا افلان تداوت نيان بنداداني سلمان اسلمنا خلق نيش مش سيار طانس دينا غيدا دي تدو زلزال تنفس تيستا اندوس يتقبيلت اسمنس موريس نيوزيلندا تقبيلت موريس دا تامن بانه الكره الارضيه غدا شاركو اللوت ميديا دايتارو ميدي لنا غنسونس ميدي على حاله داغ وين الاله اسمنس رو الاله روي على حاله ديلال على حاله داختي ديتار والكره الارضيه ميديا لقنا يوت صدار نسن غتلفونيا تعبط من الكره الارضيه يتم الشاق وشال الين الزلازل دا تخيدا اللي كان الزلازل على حساب تقبيل موريس يتسن من بنيك سيبيريا دا تمن نويد الكره الارضيه لا كان شاريو ناميتي يانتقات الكوريسه داغنا الديني دانا فلان وتفل دا الديني دان الكوريسه ناغي حريتنا الاله طول نتاي ديومز نتا وريت ارتدون الايضا ناغدي سنتا خوش
هي ظنا ديك سنتا خوش تفلاني في الوقت نكش مشتيني في مشيت افادات اتزرب نستخوش ما يدا يجرون دا تيلي اختلال التوازن جرون الزلازل في اللان وشاه. التنافس تيست 8 اندوس غلايم لافريك ويست افريكا لي تريبو دغن لويست افريك ميزا الثمن دا الثمن نويسيا وشال بلا ين ديسك يوررين ديسك دا ديك سياتياتو تيات الكوردا تشبر سيان عاري 16 سيان عاري ين بندادا خاتر من العواري قات سكا تسكا ضنين 16 سياتياتو تياضنين يجبد تاكاتو تناميت سيجبدن ين بندادا اللي حوش بندادان اللي حوش ناخت لاغور سمطوطن سنتا طفني هنا ادور ديدار بندادان اللي حوش ناغلو قلنا كاع عنك تنطوطنس دا جروني الزلزالة في اللانواشات. يتسنت لي تخيبيو اضنين قلو ويست افريكا دا تمن نويس نعيش افلان يغفن يان بندادا يان العفريتان شنمي نعيش افلا نيغف ميديا الزرن سميت تيجان تيات الغابات الضاني لنا في اللان وشال مدن داد ديمو دار جميع الحيوانات الكائنات كي عيشنا في اللان يغفلنا غنغدا في اللان وشال تا اياتن تاخوش ديقور دا الناس يعيشن ابن دادا هنا افلان يغفنس ميديا لو قلنا يوتين زي دا يتزعزع يغفنس جروني الزلزالة في اللان وشال. لاميت 19 تاميقاروت تيايا طلاميت إلا يانو عجلي دا يستمن شجانا متنشبع شوين نيرس سلمنطيق نو عجلي هادزار سندان راه ميتتيني يتسن مدن دا التمن يداشال دا النغيفن لاكو اللوت إيكا بلا إيا ميان ديسك جيلي أفلان يونو قروي نيان بنداداني عجلين عجلينا مغيف إلا إلا ودنتا غيف يا تطابقا يا ضنين الطبقة يعمر الغازو يعمر ستويا عجلينا ما يدا يتقا هاسيو تسيا يتشد يتوادان 70,000 نسكواس من الغازو دادي تدور عجلينا يتشدي غير الجهة ياضنين 70,000 نسكواس نتوادا نوضار نتويا لالي تعالات نكر ديختو كان الجهة دا ياضنين وهكذا ارتدو يمشي طبقة نادير ناغي في الله عجلي ما يتسيوسين ديال نتات يوسين البحور الدواس تلا فلان ومان فلان يتسنيد العجبني يراو النوامان اما نادي ما يتني يوسين نيتني الا الدواسنا وزوو ازونا دير ما يتيد يوسين تا يوسيتيد وفا يزدارنس مدن تغمز دا التمن نويس لقنا يوحلو عجلي ياسي وحليون قروي دا يسميتي يا شال سبايضو قروي دينا غيدا جروني الزلزالة فلان وشال